هذه هي الفقمة النمرية، وهي واحدة من أخطر الفقمات بالعالم. تعيش قرب المياه الباردة في القطب الجنوبي، وبتعتبر من أكبر المفترسات بهذه المنطقة. ممكن يوصل طولها 3 أمتار، ووزنها يتجاوز 500 كيلوغرام عند بعض الأنواع الكبيرة. وأخطر شيء هو فكها المرعب. وهذه الفقمة بتصطاد البطاري، السمك الحبار، وحتى فقمات أصغر منها. ورغم أنها بتبان هادئة أحيانا، إلا أنها ممكن تسبح بسرعة تقارب 40 كيلومتر بالساعة، وعندها أسنان حادة وقوية جدا اللي بتساعدها تمسكك وتمسكني وتنهينا تحت الماء. لهيك إذا شفتها بليز أهرب، لكن ما تنسى تتابعني.